الياس المالكي اسطوره. العالم، المغرب كامل كيقول لك هذاك السيد اسطوره. علاش اسطوره؟ هو راه ماشي اسطورة وانما اسطوره. علاش؟ حيت فرح بزاف ديال المغاربه. هذاك، شوف، اقسم بالله الياس المالكي وحد المغاربه، وحد المغاربه. ناضوا شي قناه، لا عرفتي الامازيغ. راه حنا كنا كنعقلوا شحال هذه، انا مغني اغنية وحي وريح ريح وهذاك الشليح وبالك محيح، غيقولوا لي انت عرفتي الامازيغ، وانا ريفي. انا امازيغي، انا عين راسي ما يمكنش. الياس المالكي ما عمره ما كان تافه. ما عمره. انا نهار كان عزيز عليا شي الياس ما قذفني، ما قذفني، انا نقول قذفني وعايرني وما خلاه ما قال هكا، ولكن انا كنخليه لانه هو المحتوى ديالو هذا. انا غير قذفني، يكون قذفني في شي حاجة في العرض ديالي ما غنعقلش عليه. كذبش عليك، انا راه نوض ليه ما غيقدرش عليا. انا نهضر بالنيشان، وانما انا كنشوف السيد غادي مزيان. حنا كمغاربه علاش ديتوه؟ السيد عنده بطوله، عنده هذا. لو شي وحدين كيقول لك وراه القانون كاين في المغرب، راه حيت هو مشدود ما صافي، حيت القانون كاين ما عندوش الحق يدخل. واش انت تهضر لي على القانون؟ الناس كانوا لعبات في كاس العالم، واحد كان مشدود في كاس العالم وخرجوه من الحبس ومشى لعب كاس العالم وجاب كاس العالم. تا واحد ما فاهم والو، ما عرف والو في التاريخ، كيقول لك لا. هاد القضيه، شوف، البلاد كتبغي اللي يزيد بها. ما حدك الياس مالكي يزيد بالبلاد، واقسم بالله الياس مالكي يكون ربح النصف والله تيمشي. اقسم بالله، واخا يهضروا اللي بغى يهضر، والله تيخليوه يمشي ويصوبوا ليه الفيزا ويديوه يكمل ال finale ويجيبنا ال finale. الله عمر هضر. المهم دار شي حاجة اللي ما داروهاش بزاف في هاد البلاد السعيده. الياس ما كينوضش يهضر في عباد الله، كينوض كيدير الستريمات، كينوض كيقلب على محتوى. كيجبد هذا، يهضر مع الخليج، يهضر مع السعوديه، يهضر مع مصر. شد هضر مع بيكي. هضر مع بيكي. فهمني، يعني شكون هاد ال streamer اللي غينوض يهضر مع بيكي؟ ما كاينش، ولكن الياس دارها. وهذاك السيد انا بعدا بالنسبة لي والله سيدي انا ما كرهتش يعطيه وسام ذهبي، لانه دار شي حاجة اللي ما دارهاش حتى واحد في هذه البلاد السعيده. نهضروا نيشان، هذا هو ال vrai.